يعني يتاجروا في هذا الشيء هذا. اغلبية منهم هاد السواعدانيت تيجيبوا مرا تيخلصوها تيعطيوها مليون ولا جوج باش تجيب ليه دريه. هو قال ليه بغا دريه تكون صغيرة مازال قاصرة باش يدوز معها هو بالفلوس. تصدق دريه خارجه للطريق حتى تيولي هذاك الشيء منتشر، وتنوليو حنا عايشين بحال شي غابه وصافي. السياح ملي كيجيو اول ما كيسولوك كيف دايرة المدينة وشنو كاين، فكيقول ليه الا بغيتي الحاجة ديك المعلومة يعني الدعاره راه موجودة بكثرة، يعني ما تيشوفش المواقع التاريخية القديم ديالها الاصلي ما تيشوفوش. يعني تيدي اول داك السائح اول ما كيدي داك الاخبار السيئة عليها، ما كيديش الاخبار الجميلة عليها اللي يقول لك لا مدينة ناسها الله يعمرها دار، تيتهلاو فينا، تيبشروا بوجهنا. ما تياخذوش هذا الشيء بعين الاعتبار، يلا تياخذوا الدعاره بعين الاعتبار، داك الشيء اللي خلاها تسيء المغرب زعما ككل. هاد المدينة خويا تيجي لها، تيجي مدينة سياحية، تيجيو لها براني بزاف، تيجيو لها انصاره بيضاوات واعده فهمتي، وتجيهم ساهله فهمتي بالنسبة للعائرات وسميتو، تجيهم ساهله دغيا. تمشي ممر النخيل، السعادة بزاف. شوهونا خويا في هاد البلاد، والله هاد المدينة هاد مراكش هادي فيها الناس بشكل، وشوهونا خويا وحق الله. مدينة مراكش بصفة عامة وبصفه خاصة لولاد مراكش، لانهم اي حاجة اي وقت كدوز كتسولك شي واحد واش انت مراكشي الا هو كيشوف فيك واحد النظرة لا حول ولا قوة الا بالله. كنسمعوا وما كنرضاوش به لبلادنا لوطننا الحبيب، كنرضاوش بهاد السمعات اللي كيخرجوا، وحتى هاد الاماكن اللي كنلقاو في مدننا عامة من الشمال حتى للقويره كنلقاو فيها هاد الاوكار ديال الدعاره. نطلبوا المسؤولين ان شاء الله يبادروا ويديروا واحد المسؤولية، يعني يقولوا لهذوك الناس يخدموا. العرب جاونا تي سميتو تيمشيو مع بنادم حسب الفلوس المادة، اللي تيبغي ليه الفلوس تيولي تيقود ليه، تيولي ليه شي حاجة اللي ماشي هي هادي، تيولي ليه بلايص خاصة مراكش كاع بزاف ولا غادي معطي الفساد وبالفلوس، كلشي مع الماديات. عندك الفلوس راك انت ساوي، ما عندك فلوس تبقى.